on passe au corrigé de l'exercice 14. Donc, je n'ai fait l'exercice. عندي اسيدي un système بحال هكا عندي un moteur اللي كيدور ليا واحد l'arbre récepteur par l'intermédiaire d'une poulie courroie. Donc l'arbre 1, l'arbre moteur, عنده واحد le moment d'inertie G1 qui est égal à 0,2 kg fois le mètre carré par rapport à son axe. مزيان. Il entraîne يعني c'est lui qui est l'élément moteur par l'intermédiaire d'une courroie, plus précisément une courroie trapézoïdale, un arbre 2 dont l'inertie de l'arbre كتساوي 3 kg fois le mètre au carré par rapport à son axe de rotation. L'arbre 1 est soumis à un couple de démarrage CM1 يعني باش ندورو عنده واحد لو couple de démarrage. ولكن باش تدور واحد الحاجه او ديبار ضروري تكون عندك واحد ليليمون ريزيستون في لو ديبار. ما يمكنش تجي تدور واحد الحاجه توصلها ديريكت ل 300 متر بار سكوند بار اكزومبل تور بار سكوند ولا تور بار مينوت. Alors que l'arbre 2 il supporte un couple résistant global égal à CR2 كتساوي 20 نيوتن متر. مزيان. Pour un certain réglage de poulie, le rapport des poulies, le rapport de réduction est obtenu par R1 divisé à R2, c'est toujours l'entrée à la sortie avec R1 qui s'appelle 15 R2 60 mm. Donc نحاولوا نترسيو واحد الشيما سينيماتيك ديال هذا l'ensemble. Par exemple هذا l'arbre غنريبريزونتيو هاد لا فورم كي يدي او موفمون دو روتاسيون بارابور ان سون سيبور. دونك غتكون عندي ليزون بيفو غولي مع هاد البولي هادي. دونك هاد البولي ديالي زائد لا كوروا زائد البولي الثانيه زائد لاربر الثاني. مزيان. دونك باش نديرو ليتيد ديالنا اون فا ايتيديو بروميي طون هاد لاربر هذا ثم هاد لاربر. دونك شنو غادي نديرو اون فا ايزولي لاربر الاول وغادي نشوفو لا سوم دي زيفور ابليكي على هاد لاربر ونفس الحاجه بالنسبه للاربر الثاني. Donc on cherche à exprimer l'accélération angulaire pendant le démarrage. Donc l'accélération pendant le démarrage يعني ديال l'arbre numéro 1. L'arbre numéro 1. Donc premièrement on va isoler l'arbre numéro 1. شنو غادي نلقاو؟ غنلقاو ان هذا l'arbre il est semé au couple de démarrage ديال الموتور زائد ان كوبل ريزيستون يعني ما يمكنش الدور هذا ديريكت ضروري تيكون واحد لو كوبل ريزيستون برودوي باغ هاد لي فور اف. شحال غادي يساوي؟ غادي يساوي موان اف باغ اكزومبل موان اف فوا لو غايون ديالك حيت لو كوبل توجور كيساوي لا ديستانس فوا لا ديستانس من لو سونتر دو روتاسيون حتى لو بوين دابليكاسيون ديال ليفور فوا ليفور ديالك. نفس الحاجه في الاربر الثاني الا درنا ليه لو زومون غنلقاو فيه واحد لو كوبل ريزيستون مع ان كوبل كي فا ايسيي دو فير تورنير هاد الاربر هذا. دونك نيزوليو الاربر الاول غنلقاو شنو يعني ما كاينش دي زيفور كيتابليكاو على هاد الاربر كاينين دي مومون او بيان دي كوبل. دونك شنو غيكون سيغما دي مومون ايتيغال ا لو مومون دينيرسي fois l'accélération angulaire. Donc G1 fois l'accélération angulaire qui est CM1 le sens positif moins F fois le rayon R1. Pour l'arbre numéro 2, شنو عندنا فيه؟ عندنا فيه juste les couples, un couple résistant زائد l'effort qui va essayer باش يدور ليا هاد الاربر هذا. هذا منين جانا من هنايا. دونك هذا شنو هو هاد ليفور؟ هذا ليفور هذا il est produit par la poulie produit par le courroie هي اللي غتيسيي تدور ليا هاد الاربر هذا. Donc le moment d'inertie de l'arbre 2 fois l'accélération angulaire. Donc قلنا هاد ليفور هذا il est produit par la courroie ديالي. دونك غادي يكون نفس ليفور في الفوق وفي التحت. مزيان. دابا فاش حسبنا لي مومون كي سون ابليكي على لو سوليد الاول وعلى السوليد الثاني خرجناهم. دابا شنو كنقلبوا نحسبوا تيتا دو بوين ياك. مزيان. G1 G2 ce sont des données CM R2 ce sont des données. Donc شنو اللي ما معروفش عندي؟ ما معروف واش l'accélération 1 l'accélération 2 و l'effort F. دونك شنو غادي نديرو؟ غنحاولوا نحسبوا برومييرمون l'effort F. كيفاش غادي نديرو؟ دونك غناخدو هاد ليكواسيون هادي نخرجوا منها بالاف. دونك اف كتساوي G2 fois l'accélération 2 ديفيزي على R2 بلس يعني الا جبنا هذا لهنا غيكون بلس R2 صافي. دونك G de l'accélération 2 plus R2 divisé على R2. من بعد كنعرفوا ان la relation cinématique la vitesse d'entrée
دونك لا غولاسيون سينيماتيك هنا شنو عندي؟ كنعرفو أن لا فيتاس دو سورتي على لا فيتاس دونطري كتساوي لو ديامتر دونطري على لو ديامتر دو سورتي. دونك شنو؟ دونك لا فيتاس دونطري أوميغا دو على أوميغا أن كتساوي إغ أن على إغ دو، أوتوماتيكمون كتساوي l'accélération دو على l'accélération أن، حيت l'accélération il n'est que la dérivée ديال la vitesse en fonction de temps. دونك غنحسبو دابا تيتا دو اون فونكسيون ديال هاد لونسومبل هذا كاملو. دونك شنو غيعطيني هادشي؟ دونك تيتا دو او بيان تيتا دو بوان دو كتساوي تيتا ان دو بوان فوا اغ ان على اغ دو. هادي غنغومبلاسيو هنا ونحسبو اف. دونك ابارتيغ من هاد ليكواسيون وهاد ليكواسيون وهاد الفوقانية هادي شنو درنا؟ خدينا تيتا دو عوضناها هنايا ياك، خدينا هاد اف عوضناها هنايا، شنو غتعطينا؟ غتعطينا سو فورم ديال هاد ليكواسيون هادي. كيفاش درنا؟ كيما قلت لكم تيتا دو بوان عوضتها هنا، وهاد اف فاش عوضتها تيتا دو بوان هاد اف غنعوضها في هاد ليكواسيون هادي. دونك شنو غتعطيني؟ غتعطيني جي ان تيتا دو بوان ها هي ديال ان زائد جي دو تيتا دو بوان ان فوا اغ ان على اغ دو او كاري، وعملت بتيتا دو بوان ان كتساوي سي ام ان ناقص اش سي اغ دو على مضروب في اغ ان على اغ دو. دونك منين جا هاد لو تيرم هذا هو هذا جبنا لهاد لابارتي هادي. دونك تيتا ان دو بوان كتساوي هاد لو تيرم هذا مقسوم على هاد لو تيرم. دونك سي ام ان موان سي اغ دو فوا اغ ان على اغ دو مقسوم على جي ان بليس جي دو فوا اغ ان على اغ دو او كاري. إلا درتو لابليكاسيون نيميريك غتلقى تيتا دو بوان ديال ان كتساوي 18.06 غاديون بار سكوند. دابا قالوا لنا نحسبوا لو طون، دونك شنو غادي نديرو سولون ليكواسيون اوغير دو موفمون، يعني لا فيتاس اوميغا ان كتساوي لاكسيليراسيون فوا لو طون زائد اوميغا زيرو. اوميغا زيرو يعني ما عندكش الموتور لاربر ان ما كانش عنده واحد لا فيتاس في الديبار في الزيرو، دونك انتيغال زيرو. دونك غتبقى عندي ليكواسيون بحال هكا. دونك تي كتساوي اوميغا مقسوم على لاكسيليراسيون. شنو هي اوميغا؟ هي 2 بي ان على 60 مضروبه في لاكسيليراسيون ديالك. الا درتي لابليكاسيون نيميريك عوضتي ب 18.06 غتلقى ان لو طون كيساوي 8.69. في لا كيستيون ديالي دابا شنو قالوا لك اودي الا كان عندي سي ام ان نول يعني اون سيبريم سي ام ان اون شيرش كالكيلي لا ديوري. دونك شنو غادي غنديرو نفس الحاجه، نمشيو نحسبوا لاكسيليراسيون هي الاول ونعوضو باش نحسبوا لو طون. دونك نفس ليكواسيون ديال قبيله تيتا دو بوان ان كتساوي سي ام ان في هاد الحاله هي زيرو يعني غنعوض غتكون زيرو. فاش غندير لابليكاسيون نيميريك زيرو فاش غتحسبوا غتلقاو ناقص 12. علاش ناقص؟ حيت ناقص 20 ناقص 20 يعني غيبقى هاد لو نيجاتيف ديال هنا. دونك ناقص 12.9 غاديون بار سكوند. باش نحسبو ثاني لو طون شنو غادي ندير؟ نفس الطريقه هادي غنعوض في هاد ليكواسيون غادي تلقاو اسيدي الا درتو لابليكاسيون نيميريك ان لو طون كيساوي 12.16 سكوند. دونك هذا هو ليكزارسيس ديالنا.